اليوم من نتحدث عن قضية فقراء مثلا، نتحدث عن قضية فقراء، قضية أيتام، مسؤولية من الفقراء والأيتام اللي يجي على بالنا ما أدري، مسؤولية تجار، مسؤولية مرجعية، مسؤولية دولة، مسؤولية إلى آخره. بس ما نقول مسؤوليتنا. ليش ما نقول مسؤوليتنا؟ لأن ما عندنا فلوس، وما يخالف ما عندنا فلوس، بس أنا قادر على أنه أجي ألزم لي طفل يتيم أقول له تعال أنت بيا درس ضعيف بالرياضيات، بالفيزياء، بالكيمياء، بالشو اسمه، تعال خل أدرسك. هذا قادر عليه أو ما قادر؟ جيراننا طفل يتيم، جيراننا طفل فقير، جيراننا ما عنده فلوس ما درس خصوصي. ما عندي فلوس أعطيه أنا، ساعة يجي التاجر يعطيه فلوس حتى يروح مدرسة خاصة أو يروح ياخذ درس خصوصي، أنا ما عندي فلوس، بس أنا قادر على تعليمه، قادر على تدريسه بالمقدار اللي أقدر له. بيت للأيتام بالمنطقة ما عندي قابلية على أن أشتري مواد، بس قادر على أنه أنا قاعد لا شغل ولا عمل، للساعة بالثنتين قاعد على النت، فقادر على أنه فد يومين ثلاثة شوية هذني الشغلات المهمة عندي بالنت أكترهن، وأروح أنام على وقت، وأروح الصبح أشتغل بالمجان بهذا البيت. خو قادر أو غير قادر؟ قادر عليها. فإنه عدم قدرتي على الأفعال الكبيرة هذا ما يعفيني من مسؤولية شنو؟ الأعمال الصغيرة. وهكذا في الوضع الاجتماعي، في الوضع الثقافي. الوضع الثقافي اليوم يعني عجيب، أكو بعض الأشخاص في نشر الفساد يعني ما ينام الليل، يشتغل ليل نهار وبالمجان في سبيل انه شنو؟ ينشر الافكار الضاله، الافكار المنحرفه، ينشر الفساد. في قبالها احنا عندنا فد نوع من التكاسل، ما نعتبر انه احنا من وظائفنا انه نشر الصلاح، ما نعتبر انه من وظائفنا نشر الثقافه الصحيحه. يعني الله يجزيكم بالخير الان انه اجيتوا حتى تثقفون نفسكم، اكو اخرين تقول له تعال ثقف نفسك ما عنده استعداد، فضلا عن انه شنو؟ عن ان يتحمل مسؤوليه تثقيف الاخرين بالثقافه الصحيحه. بينما انتم شايفين اصحاب الدعوات الضاله، اصحاب الدعوات المنحرفه ليل نهار يشتغل، بس يريد الناس كلها شبيها تنحرف مثله. فهذا التغيير الثقافي مسؤوليتكم انتم، مو مسؤوليتكم فقط، وانما مسؤوليه انتم تتحملون جزء من عندها. تغيير سياسي، تشوف الكل ما راضي، في وقت الانتخابات ترجع نفس الوجوه. ليش ترجع نفس الوجوه؟ لأنه الناس انتخبتهم. فإذا كانت أنه أنتم ما عاجبكم الوضع، فالتغيير السياسي بإيدكم. ترجع نفس الوجوه أو تجي وجوه جديدة كفؤة، أو أنتم تصيرون شخصيات كفؤة وتصعدون تلزمون. هي واحدة من اثنين، يا أما أكو شخصيات كفؤة كنتوا تدفعون باتجاه. ما عندنا شخصيات كفؤة، فوظيفتكم أنتم تصيروا شخصيات كفؤة باكر تلزموا البلد. هاي السياسة هم حالها حال شنو؟ حالها حال بقية العلوم. يعني حضرتك تريد تصير طبيب، ما تصير طبيب بيومين. كون انه تبدي من الابتدائية تدرس كم سنة تدرس حتى تحصل اختصاص بالطب؟ 6 ب6 ب6 18، وتاخذ لك 2 ما ادري اقامة و2 تدرج و4 بورد، تقضي عمرك يلا تصير متخصص. اذا انت تقول ماكو اطباء كفؤين اليوم، روح تفضل تعب نفسك وصير شنو؟ صير طبيب حتى ست هذا النقص. اليوم اذا تقول ماكو ساسه كفؤين، روح تفضل هم تعب نفسك حتى باكر اكو فد كفؤ اللي هو انت، احنا هم من نجي نختارك لك. اما هذه الطريقه مال ذب الملامه على الاخرين ولوم الاخرين وكانما احنا ساحتنا بريئه، احنا مو معنيين بايجاد الحلول، مو معنيين بالتغيير، هذا منهج خاطئ، منهج خاطئ ما ينتج نتائج صحيحه.